بعد تحميل يا شباب نضغط عليها، درنا هذه قائمة. نقول لكم شو ديروا خوتي، ما عندهمش هما ال mot de passe تاعه، نديرو get key. ها تحت سبحان don't allow، ما ترسليش اشعارات. هاي خرجنا هنا ديال ال site، نهودو تحت تلقى get free key، دركو عليها، دركو على دي خضرا. قالوا الخط الاخر يتعامل معانا، connexion ثقيله. ايه كيما هكا. دروك هنا في داك، شوفي الخوا لك هذا الخوا، درك عليه قال 10 ثواني، ايوا تخرج. قالوا 10 ثواني، هنا خرجنا اصلا. انت ما تقلق ما والو، علاش قال 10 ثواني normal. بالخوف تدير الرابط، تدير ال mot de passe على الاخر. ال mot de passe يقول لك نهار complet، نهار complet وانت معاه، ماشي كل ساعة تبدلها وكاع. خوتي دار هكا راه vraiment ريقل. 10 ثواني، ها في 10 ثواني دخلني. نهودو كاع تحت، نهودو كاع تحت، تخلي continue، ندرك عليها، غادي يدخلني في ال site الزوج. ها غير هو، عاود ندرك هذيك، تشوف فيها تودي تحت، ندرك هنا clique، شوف فيها خوتي باينين. عاد هنا يقول لي قاري 15 secondes، اش ندير؟ يعاود تخرج يدير لافيتا، ندرك open، في open ندرك فيها، هاي يدخلني، يدخلني في ال site، نعاود نخرج، يعني قالوا 10 ثواني، ايوا دخلنا نيشان. هاي صح خويا، في 10 ثواني ندرك هذيك الكلمة بالزرقاء هذه تاع open، عاود نخرج، تودي تحت تلقى هنا قالوا لي قال 5 ثواني ولا 10 ثواني، ها بالخوف جاتني 2 ثواني، قال حتى بالخوف جاتني، على حسب connexion اللي عندك. عاود درك عليها على حسب، عاود هود نهود وقعدت نعاود هود، الا خرجت دخلت في تيليجرام، خرجت من تيليجرام عاود هود، تلقى هذيك الاخرى راحت، قال نطلعوا كاع الفوق قال عليها. درك هنا على عكس التصويره ما دركت انا، لا درك على open ولا اي كلمة من درك عليها افضل درك open. عاود خرجنا هنا ونخرجوا، ايوا قالوا 10 ثواني. يا خوتي من بعد كي قال 10 ثواني، غادي دير؟ غادي تهود كاع تحت، غادي تخرج لك continue. 10 ثواني حسبها في يديك، حسبها ماشي ما ديرش عليهم، تحسبهم باش تعرف exact. هاي يخرج لك هنا قالت لي قال 5 ثواني secondes تاعك فوتو، تخرج درك هنا حمراء، bouton حمراء، درك عليها. اي خرج لك من ال mot de passe تاعك كيما دار ال mot de passe تاعي، بغيتو ديروه normal. شفتو خدم معاكم، الا ما خدمش معاكم ما ديروا الطريقة اللي قلتها لكم، ما خدمش خدم معاكم بصحتكم. المهم درك الخضرة Free Fire Max هاك تاعنا، شنديرو؟ درك تشوفي دي باس ندركوها، بصح كاينه حاجة كي غادي يقول لي دركت ال hack مابغاش يخدم لي، سواء ندركو هنا save، ايوا ندرك login. خصك اول حاجة تكون هذا هو ناسخه، تكون ناسخه شو تكون دير، تدخل منها في البحث، اي بحث ولا من بحث تاع التليفون ولا لا، تدخل هنا في البحث، اي تكتب، خص هذا يخرج لك منك تشوفو فيه، الا ما خرجلكش دير تعاود تكتبه كيما انا، تعاود تكتبه كيما راه، تعاود دير له كيما copier، ايوا تعاود دروك paste في تاع في ال hack، تعاود دروك paste. ايوا لو خرجت لكم ديال des fois تخرج لكم ديال ليستا هذه، تعاودوا join now، تخرجوا كيما راكم، تقعدوا لي زوج اللي خرجوا، تعاودوا تدخلوا بوقف بدون مشاكل. ايوا تحل ال compte تاعك، تدخله ال compte بما اللي عندك compte اساسي تاعك، ما عندك خصك دير واحد الاعدادات، نقولهم لو دروك اعدادات خصك ديرهم، ولا بغيت الاخر تسلى برك، ايوا نقول لك شدير دروك. خوتي من بعد كي يدخلكم الهاكر دخل compte ك وكاع، هذه الليسته ما تبالكمش منها تاع التفعيلات هذيك ديال الاورج منها ما تبالكمش، بصح كي تدخلوا خص تبدو partie. دوك نبدا انا partie Clash، دوك نبدا بسم الله. ها الليسته خرجت. الاولى حاجة شديروا اذا compte ك اساسي او راك باغي الاخر compte ك اساسي، المهم هذه info تحت، هذا info ما ديروش ما يفوتش 100 خاوتي، وننصحكم ديروه 70. سبحان don't allow، لو قال لي خرجوكم كاع ما تاكسبتوهمش هادوك normal تاع ال jeu. صعب انا ننصحكم ديروه 70 باش ما يبانيكمش. تليفون لاقا 70، ولا باغي تلعب بالاون بصح ما تضربش الاحمر، ضرب الاصفر، تضرب 300 300 300. خوتي نشري سلاح ما شريتش، راح اول واحد. المهم خوتي نشرح لكم هادي تاع الاحمر تاع اسلحة UMP، نقى من كاع اسلحة الاحمر AWM. كي تبغوا تلعبوا AWM double sniper ولا sniper، هادي ما تاكتيفوهاش، ال aim head هادي ما تاكتيفوهاش، AWM اكتيفو هادي، aim body اكتيفو هادي، ولا بغيتو الاخر AWM one tap اكتيفو هادي وصاي. المهم انا بالحساب اساسي اكتيفو غير هادي بال AWM، اكتيفو هادي بال AWM، وبشي AWM سلاح سلاح واحد اخر نقار UMP. المهم سلاح ديروا هادي كيما راني قلت لكم خوتي. ايوا هادي دروك ندخل في الاخ في ال calme، في ال calme خليها كيما راها ما دير والو، كيما كنت ندير zone معليش كديت والو. اما اذا كنت حاب تاكتيفي كلشي دير زعما بغيت باش تستمتع، تدخل ساحة تدريب وتقتل في الشعب، وكون تبانا لك، هذه باينه، كون تبانا لك، الشعب يشوفك يشكي بيك بزاف تبانا. هذه كاع في Garena دايرتها. تدخل منها دروك في restart bot، تسجل خروج من ال compte تاعك، ال compte تاعك تسجل خروج منه. ايه، دروك على هذه ثلاث خطرات، اربع خطرات، تعاود تدخل تحل compte ضيف، اي يدخلك direct بلا ما تضل تمحيها، تانستالي منا والو. خاوتي، المهم كيما ديروا كيما قلت لكم ورابحين فيها ان شاء الله. كيما انا دروك، انا دوك نديرها غير التسلية هذه، activer speed. خاوتي، speed في اللوبي ما اكتيفوش، speed في اللوبي تخرج لكم من اشارة ما اكتيفوهاش. بالنسبة الى طريقه التركيب، اول شيء راح تحملوا Free Fire المعدله من اول تعليق، تضغطوا على الرابط، بعدين تحملوها. نضغط على ZArchiver، التحميلات، download اذا كان عندكم. المهم download. هتظهر معنا هاي ال Free Fire النسخة المهكره، FF Max مهكره. نضغط على التثبيت وهتثبت معنا بدون اي مشاكل.